جالك دي كنتي innocente، الهضرة هاديك كان يبان لك philosophe. حبيتي من ال premier épisode، عشق منا عشق من هاكي Tristan et Isolde. وبدا التليفون وبداو les rendez-vous، سكنلك في القلب في الذات وما كاش اللي حيكون كيفو. تتحبو comme des fous، amour vrai sans défaut. ربي عطاكم الحياة donc حتعيشوها comme il faut. Mais ربي ما حبش الفساد وانتم حبيتو تصدقوه، مكتوبكم مازال mais انتم حبيتو تسبقوه. الحب كتر وزاد وبدات النفس تقوم، وانتي صبرتي بزاف حبيتي وش كانت النفس تقوم. هدي النفس دايرة هكا ديما تأمر بالسوء، هدي النفس تبقى هكا حتى يحبس السوف. هادوما الناس والإنسان هنايا مش محصوم، الابتلاء قاسك انتي وقاس كاع الرسول. والحب ما عندوش حد يديم ولا حتى يزيد ينهار، ودوا القلب ما يحملش وحده يزيد النهار، ودوا بليس ما يحبش حتى نحسي والله، ودي النفس ما تبردش حتى تصيب النار. دار الفيلم دا deuxième épisode، الحكاية تنقلب وغير دخلو فيهم les autres. ولا يديك لصحابو وانتي impuissante، Tristan راح جات proposition indécente. دخلت فيها الزطلة شيشة drogue exta، لعب وضحك يدور زهو زيد groupe extra. شربو الروج عايشين في des stars، فهم chapeau ال rouge في بلاصتك تقلب بالفيستا. الشيطان حب الفساد وانتم حبيتو تصدقوه، مكتوبكم مازال mais انتم حبيتو تسبقوه. قالك ناوي الحلال تي قلتي نفس القول، درتي المحال وامنتي وش كنت النفس تقول. هدي النفس دايرة هكا ديما تأمر بالسوء، هدي النفس تبقى هكا حتى يحبس السوف. هادوما الناس والإنسان هنايا مش محصوم، الابتلاء قاسك انتي وقاس كاع الرسول. والحب ما عندوش حد يديم ولا حتى يزيد ينهار، ودوا القلب ما يحملش وحده يزيد النهار، ودوا بليس ما يحبش حتى نحسي والله، ودي النفس ما تبردش حتى تصيب النار. خلاص ال bon جا ال pire في l'épisode final، بارح تعشقي فيه وليتي ام في نهار، وليتي enceinte في نهار. كيف حديري لد العار تقدريش تشكي بيه ولا توقفي في ال tribunal. كرشك بدا تتبان وبدا ال compte à rebours، طيحيه ولا ترميه تتزوج ولا تربوه. في بحر الاحزان خصك كان père d'abord، mais هو par peur خلاك وحدك à bord. بدات بلعبة من قبل الحب والنية في الهبل، ضحكوا شوية تطبل خلصت بصبية في الزبل، مرمية في poubelle. قلتي انتيا قبل ودرتي المعصية يديرها غير الانسان اللي هبل. انسان لازم يكون صابر يصبر ويزيد، جاهد نفسه ويطابر على وش يقدر يصيب. خاطر ربي مد القادر بيجازيك دا صغير، والشيطان يبيع الحاضر بتخلصي la suite. هدي النفس دايرة هكا ديما تأمر بالسوء، ودي النفس تبقى هكا حتى يحبس السوف. ودوما الناس والإنسان هنايا مش محصوم، الابتلاء قاسك انتي وقاس كاع الرسول. والحب ما عندوش حد يديم ولا حتى يزيد ينهار، ودوا القلب ما يحملش وحده يزيد النهار، ودوا بليس ما يحبش حتى نحصي والله، ودي النفس ما تبرج حتى تصيب النار.